السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبت لكم اليوم شليضات، كنرافقوهم بأي ماكلة، أي أكلة درناها كنرافقوهم معاها. شليضات مغربيين. عندي هنا رجلة اللي كنغسلها مزيان من التراب، تتكون عامرة بالتراب، يعني خصها تغسل وتعاود تغسل وتعاود، يعني 3 أو 4 الخطرات حتى تصفى من التراب ديالها. نخليها تقطع. عندي هنا خيزو اللي غادي نديرو محمض، نتوما ديروا التقطيعه اللي بغيتو. انا نجرتو وكنقطعو غنديرو يتسلق. غادي ندير فيه شوية د الملحة، الرجله كنحيدو لها دوك العواد الغلاض لان ما تيبغيوش يدخلوا الطياب. كنقطعها مزيان كلها. غادي ندير معاها الثومه، غادي نديرها تفور، وغادي ندير الثومه الوسط ونعاود نحط فوق منها الرجله الاخرى. هاد الرجله غنية بالاملاح المعدنية، يعني مزيانه للذات، بحالها بحال البقوله، يعني مزيانه بزاف. هما الثومه كنديرهم لداخل باش يدخلهم الطياب. خيزو ديالي هو كيتسلق. غادي ندير الفلفله اللي غنقليها، وغادي نحطها في واحد الميكه بلاستيك باش دغيا تحيد ليا ليها الجلدة ديالها. هنا الثومه غادي نديرها الخيزو وغادي نديرها الفلفله، غندقها بالملحه في المهراز. الفلفله هي تقلات، غنصفيها مزيان من الزيت وغنديرها في البلاستيكه. الميكه كتخليها تعرق ودغيا تحيد ليها الجلدة. الثومه والقزبر معدنوس ها هما، يعني دقيتهم. ناخذ نصف الكمية الخيزو او الجزر، غادي ندير شوية ديال الفلفله حلوة والكمون، شوية ديال الحامض معسر، انا هنا درت فيها شوية ديال القرفه، كتعجبني بالقرفه، وشوية زيت البلدية، زيت الزيتون. وغادي نشحر كلشي فوق البوطه، يعني فوق عافية مهيله، باش تشرب هذيك الثومه وهذيك القزبر معدنوس. كل شوية غادي نشوف هذاك الرجله ديالتي واش دخلها الطياب. هنا درت الزيت البلدية، غادي ندير القزبر معدنوس والعطريه، فلفله حلوة، الكمون، شوية ديال البزار والملحه. نقصو من الملحة لان هي كتطلق الملحة ديالتها، وغنبقى نشحر فيها حتى يدخلها الطياب. درت هنا مطيشه محكوكه وحده، وغادي ندير الزيتون، وغادي ندير القزبر معدنوس، الفلفله انا هنا قطعتها طوليه وغنقطعها تاني على نص. الرجله هي يعني شربات داك العطريه كلها وشربات الماء. الفلفله درت ليها شوية ديال قزبر معدنوس والثومه وشوية ديال الكمون فقط، واحد شوية ديال الحامض معصر. كتجي غزالين، كيجيو غزالين هاد الشليضات هكا. الفلفله درت ليها هنا شوية ديال الحامض. رجله درت ليها هنا الزيتون، وغادي ندير ليها شوية ديال حامض مصير، يعني الحامض اللي كنرقدوه وكنديروه مخلل. وخيزو مشرمل، درت ليه واحد شوية ديال ما بقاش ليا قزبر معدنوس، درت ليه شوية الكرافس غير باش يعزز ليا اللون. كنتمنى هاد الشليضات يعجبوكم ان شاء الله، ومع السلامة.